السلام عليكم. اليوم عملنا أنا وتميم وهدى بيتزا، وخليتهم هم يعجنوا ويعملوا كل إشي على أساس يتعلموا كثير في المهارات الحياتية بالمطبخ وخارج المطبخ، كمان بتعزز ثقتهم بنفسهم. وقضينا مع بعض وقت كثير ممتع. تعالوا شاركونا اليوم وشاركونا تجربتنا. السلام عليكم. هلا أنا بدي أحضر معكم العجينة. لشو العجينة يا تميم؟ عشان نسوي فطيرة لحمة. هدى بدها تحكي لكم المكونات. طحين، زبادي، زبدة، حليب، سكر، ملح، خميرة. هلا أنا بدي أدفي الحليب عشان للطحين دقيقة واحدة في الميكروويف. نصيحة مني يا متابعين، إذا كان الحليب بارد كثير أو ساخن كثير راح تخرب الخميرة. هلا يا متابعين عم بكب الحليب في الطنجرة. ممتاز. أنا الحين بدي أسيح الزبدة. هاي الزبدة ساحت. اخلط يا تميم. الحين نحط الزبادي. واو. هنا راح نحط رشة ملح ومعلقة خميرة ومعلقتين من السكر. ايوه حطي. شوي صح؟ معلقتين مش مطفى حتى. ايوه. رشة ملح. فهلا نحط الطحين تدريج شوي شوي عشان نقدر. الحين أنا بدي أحط هذه العجينة ما أخوي تحس ثقيلة. نفسي أصير لما أكبر طباخ أنا. انتوا ابعثونا على الكومنتات شو بدكم تصير لما تكبروا. لا. الحين أنا بدي أساعد ماما بالجلي. يا شطار دايما ساعدوا ماما. نظفي كويس مش هاي أول تلوسة. مرة أجلي في حياتي. ما بتساعدي ماما يما، بس قدام الكاميرا. هلا بدنا نبخ على العجينة رشتين من الزيت، نغطيها بعدين في القصدير. ونحطها مكان دافي عشان العجينة تكبر. أنا بدي أحط كثير زيت. طيب أحط الزيت. هاي أغطيها. هاي نحط فوق الغاز مكان دافي. هلا خلصت بس الجبنة. هلا انا اسمع، شايفين هلا هاي الفطيرة كثير مفيدة، لانه اول اشي اللحمة والدجاج بيعملوا لكم عضلاتكم، دجاج والبصل والفليفلة. ها بس تذكركم انه الدجاج واللحمة والجبنة فيهم بروتين للعضلات. وعندنا كمان ايش بيسوي في العضلات؟ ببنيهم. كمان البصل والفليفلة هذول ما بخلوا الجراثيم تدخل عليكم، يعززوا مناعتكم. هدى كملتي الجليات؟ يلا قربت، بس بدي ثلاث. شكرا. فكرة ما راح تصير طباخة تقدر ترفع وهيك تسوي. بحط نص البابريكا. هلا بدي احط فلفل اسود. شوف كذا احط فلفل اسود، معلقة. خلاص المعلقة شوي. باين زي كنت اسوي مطعم شوي مش مية. هلا حطينا اللحمة مع البصل. انتوا راح تصيروا طباخين، احكوا لي بالطعم. لحمة ايش هاي؟ هاي لحم بقر. صح. بعرف كيف افرق بين لحمة البقر انا ولحمة كيف؟ الخرفان. من الشكل. طب كيف؟ مو الشكل مختلف. بايش بيختلفوا البقر عن الغنم؟ الطعم، الطعم بيختلف. هلا احنا جهزنا كل اشي بدنا اياه، بس لازم نستنى هاي العجينة، نستناها كم تستوي. العجينة ايش بده يصير لها؟ بدها تنتفخ. هدى؟ نعم. كيف الجلي؟ كيف؟ حلو. حلو الجلي؟ اخليكي تجلي كل يوم دايما؟ لا مش كل يوم. ليش؟ بس بكرة. بس بكرة؟ وباقي الأيام مين حيجلي؟ بس يوم السبت والأحد. طب مين حيجلي باقي الأيام؟ انتي. كبرت العجينة، هلا بدي افردها علشان نحط المكونات. نص بس، نص نص دقيقة. هلا بدي احط هلا يا متابعينا، هلا بدي احط انا البيتزا في الفرن. اول شي نسخنها من تحت، نحمصها من تحت بس طيب، وبعدين نحمصها من فوق. تحت على الطبقة الأخيرة. حطها بالنص. نشوف اذا العجينة استوت. بدي أساعدك أنا وأنت. تارارارا. Yummy. Yummy.